طول الوقت. لو حصل تغير في البريشر او الفلو بتاع الهواء اللي داخل ده، يبقى مين اللي عمل التغير ده؟ البيبي. وفي اي وصله من الجهاز من الوصلات دي غير للبيبي، يبقى لو حصل تغير في البريشر او الفلو يبقى البيبي هو اللي غيره عن طريق ان هو ياخد نفس. يبقى انا كده هترجم البيبي ياخد نفس. لما البيبي ياخد نفس هيعمل ايه في الفلو؟ الهواء اللي ماشي هيحركه، يعني هيزود السرعه. الفلو ده يعني سرعه الهواء في وقت معين، هياخد هواء يسحب من الهواء فيزود السرعه. يبقى لما الفلو يزيد ده معناه ان البيبي بياخد نفس. فانا لما اعمل فلو سنسور بقول له والله لو حسيت ان الفلو بتاعي بيزيد يبقى انت هتترجم ده ان البيبي بياخد نفس. عشان كده الفلو سنسور اهو تريجر بيقول لك فلو عامله كام؟ 1. يعني ايه 1؟ انا هعمل فلو مثلا 8، الجهاز عمال يقرا 8 فجاه قرا ال8 دول 9، يترجم كده ان البيبي ايه؟ ياخد نفس. هو ده التريجر بتاعه يجي من البيبي. تمام؟ يبقى الواحد دي الثري شولد تحتها البيبي مش هيحس، الجهاز مش هيحس. يعني البيبي ده لو غير الفلو نص من 8 ل 8 ونص مش هيحس، لازم يوصل ل1 عشان يحس بيه. 1 ايه؟ تشينج من 8 ل 9. لو انا عملت الفلو ده 2 يبقى لازم يغير الفلو ل 10. تمام؟ يبقى كل ما بزود الرقم كل ما السنسيتي بتاع الجهاز بتقل، احساسه بالبيبي بيقل، محتاج ياخد نفس عالي قوي عشان يقدر يغير الفلو. تمام؟ لو انا عملت الفلو قليل قوي الرقم ده قليل قوي معايا السنسيتيفيتي ايه؟ عاليه جدا، مش اي تغير. انا اعمل ده 1 من 10 مثلا، لو انا عامل من ده 1 من 10 تخيل 1 من 10 يعني اول ما يبتدي يعمل تشينج 1 من 10 الجهاز هيحس. التريجر ثاني حاجه ان انا ممكن اعمل بالبريشر. بريشر نفس القصه كده، البيبي لما ياخد نفس يعمل ايه في البريشر؟ يقلله، يسحب من البريشر يقلله. فكل ما يقلل البريشر الجهاز يحس بيه. نفس قصه ايه؟ الفلو. يبقى عشان كده تلاقوا في الاجهزه كلها يا اما فلو يا اما بريشر. الاحسن يشتغل على ايه؟ فلو. في اليونيت والبيدياتريك فلو مور سنسيتيف وينفع مع الاوزان القليله. بيقدر يغير في الفلو ما يعرفش يغير في البريشر قوي. هبتدي احط رقم قد ايه؟ 1. لو عملت اقل من 1 في حاجه اسمها اوتو تريجر. الجهاز لما يبقى حساس قوي اي سكريشن اي هزه في الوصلات اي بتاع تلاقي البيبي الجهاز يترجمها للبيبي نفسه، تلاقي عمليه احساس. فانا ما اعملش رقم قليل قوي، ما اخليش الجهاز حساس قوي زياده عن اللزوم. تمام؟ بكره الساعه 8 يا دكتور.